شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن. شكرا يا رب، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن. شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. شكرا يا رب، أنا بصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب، شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب، شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. شكرا يا رب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذن أنا أمام هذه السيارة اللي خاصة بجمعية أبواب الخير الصيف، نسأل الله أن يفتح عليهم أبواب الخير إن شاء الله. ورانا مع كاميرا الباز أيضا. سنقدم رسالتين من خلال هذه الكاميرا. هذه الحافلة وهذه السيارة اللي خاصة بمرضى السكري المتنقلة طبعا المداشر والقرى البعيدة النائية، وهم في انتظار الدعم من أهل الخير وأهل السداد وأهل الصلاح إن شاء الله. نسأل الله أن يمن عليهم وعلينا إن شاء الله. هذه السيارة الجميلة جدا، السيارة الراقية جدا التي ترقى إلى مستوى المرضى في المداشر والقرى، هي تمد إليكم وتطلب منكم يد المساعدة لكل الميسورين والمحسنين والموفقين أن يقدموا لها بما جادت بها أو بما جادت به أيديهم، حتى تستمر هذه العمليات الخيرية، هذه العمليات التي تساعد المرضى التي تصل إلى بيوتهم حيث ما يسكنون. هنيئا لجمعية أبواب الخير هذه السيارة الجميلة، ولكم أن تنظروا إليها من الداخل أيضا. سيارة جميلة جدا، سيارة في المستوى، فيها كل إجراءات وكل اللوازم التي يستحقها المريض ويستحقها الطبيب أيضا. فنحن نطلب من خلال هذه الكاميرا أهل البر وأهل الإحسان أن يجودوا
ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن عليه بالخير إن شاء الله. بارك الله فيكم يا أهل الخير ويا جمعية الخير، وإن شاء الله لكم في الخير إن شاء الله. ونسأل الله أن يجعل هذه السيارة وهذه الأعمال التي تقومون بها في ميزان حسناتكم يوم القيامة إن شاء الله تعالى، ومن شارك فيها. أيضا مع سؤالنا اليوم، تعال إذن عندنا سؤال، أو نرجع للحلقة تاعنا، الحلقة اليومية كاميرا الباز. طيب عندنا سؤال قبل أن نسألك، كيف حالك مع رمضان؟ الحمد لله بخير الحمد لله، ربي إن شاء الله يقبل منا وجميعنا. أنت أحد أعضاء هذه الجمعية، جمعية أبواب الخير. يعني الجمعية هذه ممكن تعطينا عليها ولو لمحة بسيطة جدا، متى بدأت؟ يعني عندك مدة أنت معاهم؟ هي بسم الله الرحمن الرحيم جمعية خيرية كجميع الجمعيات التي تنشط في هذا المجال. هي حديثة النشأة، بدينا في 2013 والحمد لله الأعمال تاعها ملأ مدينة سلوك إن شاء الله بقفة، ماهيش غير قفة رمضان، احنا عندنا قفة سائر العام، في رمضان قفة خاصة، كذلك كسوة العيد. كسوة العيد ثاني في خاصة في العيد الأضحى والعيد الأصغر، وكذلك النشاطات اللي هي قوافل خيرية لجميع المداشر والقرى النائية في مدينة الصيف كل عام، يعني عارفين نحن في الشتاء وعام الصيف. والمشروع المقبل ان شاء الله هو هذا المشروع المبارك بالشراكه مع مستشفى الصيف مع الاستاذ الدكتور مالك المختص في امراض السكري. درنا معه شراكه ان شاء الله لانجاح المشروع الخاص بالقرى والمداشر النائيه للصيف. بارك الله فيك. طبعا انتم تركزون على القرى والمداشر اكثر من المدينه. لا، لانه المدينه نقدر الواحد في الصيف يكون عنده مرض يقدر اي مركز يقدر يشوف النظام الاستعجالي سهل، لكن المداشر هم يتعسر عليهم خاصة المعوزين باش يكون عنده تكاليف ومشقة باش حبينا نروحوا حنا المستشفى يتنقل إلى هذا المرضى هذه ليعالج المرض قبل يصبح هذه، خاصة ظاهرة هذه مرض السكري هو مرض قاتل، يعني مرض صامت. هذا ان شاء الله نحاول ان نكتشف المرض خاصه بالعينين والكبار قبل ما يستفاد. داير المركز كي يشوفوا الانسان اللي عنده المشكل هذا وراح يستفاد نجيبوه لنا للتسليم يتكفل به امام المستشفى. داير المركز خاص يتكفل بالاسباب والاطباء مختصين في هذا المجال من مصلحه الطب الداخلي مستشفى سعد عبد الله. بارك الله فيك، ربي يفتح عليك ان شاء الله. ايضا نزيد نعاود الرساله، راهي جمعيه ابواب الخير فاتحه ابوابها للزياره، فاتحه ابوابها لدعمكم المادي والمعنوي النفسي حتى تستمر مثل هذه الاعمال الخيريه، الاعمال البريه مصداقا لقوله تعالى وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. فنسال الله سبحانه وتعالى ان يبارك في هذه الجمعيه وان يبارك في اعضائها وان يسدد الله خطاهم وان يجعل كل ما يقدمونه لهؤلاء المرضى في المداشر والقرى في ميزان حسناتهم يوم القيامه ان شاء الله. طبعا عندنا سؤال اذا امكن. هذه واحد شكر موصول ان شاء الله لجميع الانسان الذي خاصه الاستاذ الدكتور سيد مالك المختص في امراض السكري والامراض الداخليه، وكذلك مديريه الصحه والسكر اللي وفرت لنا كل الدعم الاداري والدعم اللوجستيكي. ايضا من خلال المسجد الباز نبارك في جهودهم ونسال الله سبحانه وتعالى ان يجعل هذه الاعمال في ميزان حسناتهم يوم القيامه وان يجازيهم الله خير الجزاء. الرسول صلى الله عليه وسلم علمنا من قال لاخيه جزاك الله خيرا فقد ابلغ بالثناء. يعني ليس هناك مكافأة نقدمها بهذا الحضور عن جميع أعضاء هذه الجمعية أكثر وأفضل من أن نقول لهم جزاكم الله خيرا. فجزاكم الله ألف خير إن شاء الله. نسأل الله أن يجعلكم من عتقاء النار بهذا الشهر الفضيل. طيب سؤالنا خارج نطاق الطب وخارج نطاق جمعية أبواب الخير، ونحن في أبواب الخير إن شاء الله دائما من أول رمضان إلى آخر رمضان. طيب أنا أرجو من الإخوة اللي عنده إجابة ما يجاوبش حتى نرى جيني واحد منهم عن طريق السر. فمن هو صاحب سر رسول الله؟ من هو الذي كان يحفظ سر رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
فعلا هو حذيفة بن اليمان رضي الله عنه. لكن نسألك ما هو هذا السر الذي أخفاه حذيفة بن اليمان؟ السر الذي أخفاه حذيفة شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا طيب فعلا هو الرسول عليه الصلاة والسلام أعلم حذيفة بن اليمان بأسماء بعض المنافقين، فعمر رضي الله عنه ألح على حذيفة أن يطلعه على هذا السر، فحذيفة قال له هذا سر لا أستطيع أن أخبرك به. فلما ألح عمر على حذيفة بن اليمان قال أريدك أن تخبرني هل أنا منهم أم لا؟ سبحان الله. فقال حذيفة بن اليمان يا عمر أنت لست منهم، أي أنت لست من المنافقين. وهذه رسالة نهديها أقولها بكل فخر واعتزاز لله الذين تشبثوا بمبادئ الشيعة والعياذ بالله، الذين يسبون عمر ويشتمون عمر ويقذفون عمر رضي الله عنهم، نقول لهم لا نامت أعين الجبناء، فعمر رضي الله عنه وأرضاه ولعنة الله على من سبه وشتمه. لأن بارك الله فيك مش عارف جوائز جائزة نعطيها للشيخ. نعطيها للشيخ هذه كرم هذا. جئت وحدي بلا جائزة. لأن جائزة جائزة. انتظرني راهي كاين جائزة إن شاء الله. أيديها. طيب. نروح نجيبها. عندنا إذا عندنا سؤالين. عندنا سؤالين. خليهم من يأتي لعندها يلا من يتقدم هربت كل تعال تفضل انت تعال استنى. اهلا وسهلا بك. كيف حالك في رمضان؟ عباس مع كاميرا باز تراويح ونعم وصلاة غير فيك رمضان. والله غير فينا كويس بزاف رمضان هذا. شفنا الصبر، التحكم في النفس، الحمد لله. لمن أراد أن يطلع على هذه الكاميرا الباز يحاول التصل بموقع مسجد الباز أو بيوتيوب عبد العزيز توسي يجد صفحة هذه الكاميرا الباز خلال أيام رمضان كاملة إن شاء الله. لأن عندنا سؤال. السؤال ماذا يقول؟ حضرت الدرس صحابي جليل ذكره صاحب الدرس شيخ عبد الحليم بن حبان، قال هناك رجل كان جميل الشكل حتى أن الملك كان جبريل عليه السلام يتنزل على صورته. ما اسم هذا الصحابي الجليل؟ هذا الصحابي الجليل اسمه دحية الكلبي. دحية الكلبي فعلا هو دحية الكلبي. هو هذا الصحابي كان جميل الوجه. أروح نعطيه لك هنا في تصوير كاميرا. كان جميل الوجه، كان وضاء الوجه، كان جبريل ينزل بصورته. دحية الكلبي رضي الله عنه وارضاه. شكرا على هذه الإجابة الطيبة، ولك أن تأخذ وتقبل منا هذه. شكرا على متابعتك للدرس أيضا. لم فتح الله عليك. هذه جائزة متواضعة جدا، نسأل الله سبحانه وتعالى أن تستفيد منها وتستفيد من هذا الكتاب رغم بساطتها، إلا أنها بإمكانها كبيرة إن شاء الله. إذن صاحب الجائزة الأولى أيضا في كتاب جيد أرجو أن تقرأه وأن تطلع عليه. ربي يفتح عليكم إن شاء الله. إذا عندنا سؤال آخر إن شاء الله نروح هذه الجلسة اللي راهي مستمرة جلسة مع رمضان حول عبر كبير الباشا. الحرب مع رمضان الحمد لله. غير فيك أفضل غير فيك أفضل. يعني ايش هي النتيجة؟ مش كيف العام كيف هذا العام؟
شكرا يا ربي شكرا قال الله سبحانه وتعالى وعلى شكرا حتى يا ضاقت عليكم الأرض ضاقت عليكم منزل القرآن بعد ذلك تاب الله على هؤلاء الثلاث يا ربي يا رحمن وليس لهم أعداء شكرا يا قبلها النبي صلى الله عليه وسلم، لكن بعد ذلك تاب الله عليهم بعد أن أجرهم الذين يبقوا من 40 ليلة يا خالق الإنسان حتى من واحد من يا هؤلاء ربي يا رحمن معلومة على هؤلاء الثلاثة ضاقت عليهم الأرض بما رحمت. من عنده جواب واحد من الثلاثة. فيها هدية وفيها جائزة رمزية. من من هؤلاء الثلاثة أو واحد من هؤلاء الثلاثة 40 ليلة تقريبا 40 ليلة وتاب الله عنهم بدون 7 سماوات، وبقيت قصتهم خالدة حدود القرآن الكريم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. طيب من هؤلاء الثلاثة؟ من تحت واحد من هؤلاء الثلاثة؟ كاين عرصة المفروض نسميه باسمه في المسجد. ربط نفسه في سريع. ربط فيها نفسه. هذا جزء من القصة على حدث من القصة. خير يوم طلع. مرت علينا ولكن على الثلاثة شكرا يا رب يا خالق الأكوان يا من واحد من هؤلاء الثلاثة يا مصطفى يا ربي يا رحمن أكرمني بالغفران شكرا يا رب لا وعلى الثلاثة الذين ظلموا يجمع عبد الله لا على ما في واحد من الصحابة عنده جزء من اسم المسجد بتاعنا كعب أبي بن كعب. هذا اسمه أبي بن كعب. كعب بن مالك كعب بن مالك رضي الله عنه. يصير بخير يوم طلعت عليه. كعب بن مالك الصحيح هذا اصلا هذا الرجل ابتلي اكثر وصبر اكثر هذا القرآن الذي كان وبعد سلوا حمير كعب بن مالك سلوا رسالة كانوا راح ما حدش تنصر يعني تنصر وبعث راح سنوات يعني هذه رسالة حقها في النار. نعم حركها في النار فلم يستمع لهذه مجاهدة واذكر يا ربي عشري واقصد يا ربي جنة دوما هاي الشركة دي ما حاضرة معايا ما حاضرة إجابة يا جماعة. إذن كعب بن مالك أكرمني بالإيمان مسك جائزة دوما يا وسأجيبكم على هؤلاء الثلاثة وعلى الثلاثة الذين خلقوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض. أول هؤلاء الثلاثة كعب بن مالك رضي الله عنه وأرضاه، الثاني مرارة بن ربيع رضي الله عنه، الثالث كان بن أمية. هؤلاء الثلاثة الذين ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. هذا هو الكثير لأن
فتح الله عليكم. امين. ان شاء الله. يا رب ان شاء الله يجزيك. معليش حبس حتى انت تجي. ان شاء الله. دي كمان الباس كمان الباس تلقى كمان الباس صورني يا شيخ انا وياك او انا حمدي معنا شيخ هو معنا هو شيخ ما حمد شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب أنا بصلاتي أسلم وبالسلام